Agora se encontrar aqui com um fã do CR7 que adora Portugal e quer arranjar uma namorada em Portugal. Se vocês estão aí a ver o canal, não se esqueçam de dizer alguma coisa que é o rapaz, hein? É um bom rapaz, ele quer ir para Portugal, adora Portugal ele, e o futebol português. Então vamos lá ver aqui o amor todo que ele tem. Ele tem uma oficina aqui, vocês estão a ver, tem sempre o vosso óleo modelado. É uma beleza de rapaz. Estamos a chegar ao pé dos nossos amigos. Estão ali à espera, uns desconhecidos, não sei de quem é que são os gajos, mas pronto. Conhecemos na internet. Ah, está o gajo. Queria ver com a blusa de Portugal, assim é que é. Oh. Olá! Tudo bem? Tudo bem? Tudo bem? Também venho de Portugal! Eu costumo dizer. Costuma dar beijinhos. Ok. How are you? Tudo bem? Tudo bem. Está bem? Português. Português? Sim, português. Todos em português. Tu conheces Ronaldo? Ronaldo, ici? E que é esse? Ici un petit. Oui. E Ronaldo? Ici português. Português? Ici eu. Tu quando é pequeno, desde pequeno sempre gostaste de pequeno, rodar ici? Ronaldo, sempre gostaste de Ronaldo. Welcome. Shukran. Welcome. Ronaldo. 2004. 2004? 2004. Tu foi, correct. Ok. لا شرف عظيم باش يجي عندك صحفي او يوتيوب من البرتغال باش يسجل معك بكونك احسن مشجع للبرتغال في العالم. Depois jogar televisão, que é porque isso. Depois eu sou, depois começa. وي يس باش يجي عندك مشجع، باش يجي عندك صحفي من البرتغال ويصور معك ويعطيك واحد طاق فيك واحد الثقة. ما خلينا طرقنا الابواب ديال جميع الصحف في المغرب حتى واحد ما كيدافع فينا، والناس منين جاو وعطاونا الوقت الله يجازيهم بخير. بالنسبه للقمصان ديالي او الملابس ديالي ما كنلبسش شي حاجه الا ما فيهاش البرتغال ولا شي حاجه كتعلق بكريستيانو. لا ارتدي اي ملابس كيفما كان نوعها الا وفيها شعار ديال البرتغال. علاش؟ لانه توفر على شعار. لانه منذ نعومه اظافري وانا كنعرف كنشجع البرتغال. علاش تزدت وسط اسره كرويه كتشاهد مباريات كاس العالم، حليت عيني كنلقى البرتغال. كان كريستيانو ديك الساعه مازال يلاه بادي والاستاذ ديالو هو لويس فيغو. يعني هادشي نقولك في 2000 2002 2003 2004، لان مازال شي واحد ما عارفش شكون هو كريستيانو. انا عرفت هذاك الشاب هذاك الولوع بكرة القدم صافي بقيت مع البرتغال. القصة ديالي فين غتبدا معاهم كاع هو كأس أوروبا في 2004. هذيك كأس أوروبا 2004 ديك الساعة باقي صغير، كنتبع البرتغال كانت هي اللي منظمة كأس أوروبا في البرتغال عندها، وبقيت متبع داك كأس أوروبا حتى الفينال اللي لعباتو البرتغال اليونان. بقيت نتبع المباراة، البرتغال خسرات كريستيانو يسي اوي سي. انا بكيت في 2004 من تماك بدا الحب ديالي للبرتغال. كأس العالم كنشجع البرتغال. جميع المباريات ديالها ما كنسقلهمش، جميع المباريات ديال كريستيانو ما كنسقلهمش، جميع المباريات ديال البرتغال كتلقاني حاضر، لدرجة اني كنتخلى على العمل ديالي ونسد الورشة ديالي اللي هي في اسم ديال كريستيانو سي اتراباخو دي سي ار. اي قميص عنده قصة. هادو ماشي انا مثلا غادي يشوف شي واحد هذا الفيديو يقول لك هذا راه مشى شرا دوك التونيات وحطهم هنا راه فيا ما نشري 1000 توني، ولكن واش عندك معاه شي قصة؟ اي توني هنا قص واش تسمع في الفيديو.
اي توني هنا عنده قصه ديالو، ولا جيت غنحكي لكم على هاد القصص ديال التونيات ما غاديش نسالو. هذا ديال البرتغال ديال 2016 اسم 2018. هذا ديال 2018. الصوربيط هذا شوف هذا قميص يعود لتاريخ تاريخ قديم، هذا شويه قديم. ميسي ضد النصر كريستيانو من اجل اشتريته من اجل اي حاجه، من اجل لوراندو. مانشستر يونايتد يسلي احسن صديق عند كريستيانو واللي هو فابيو كوينتراو. ايسي البرتغيز دو قطر. والقصه الجميله والقصه العظيمه اللي غادي تشوفوا، وكنتحدى واحد المشجع لولا المال ما غاديش يكون تماك، اللي هو سبيد داك ديال الامريكان، لانه المال هو اللي خلاه يكون يشوف كريستيانو وكريستيانو يشوفوا. حنا كنعيشوا في واحد الوضع اللي يخلينا ما نوصلوش لهذيك المرتبه، ولكن عايشين في واحد الباديه وعايشين، ومع ذلك كنشجعوا البرتغال. سي بورتوغيز سي ليستوار. هذه هي القصه اللي ما غاديش تلقاها عند سبيد، لانه في 2004 لابس التوني ديال كريستيانو هنا تقريبا عندي شي 8 سنين او 9 سنين. ومن 2004 لدابا شحال من سنه تقريبا، شي 20 سنه تقريبا، وهذا التوني هو هذا حافظ عليه اليومين هذا، وغادي يلبسو ان شاء الله مازال ولدي هذا ان شاء الله بحول الله. قصه كبيره وقصه طويله. قلت لنا واحد الكلمه في حقك. اش غنقول لكم، كنعيش وسط واحد الاجواء في الباديه وبعيدين عن الحضاره وبعيدين كذا، ولكن كنقول شي نهار ان شاء الله بحول الله حتى انا غادي نتواجد مع الجمهور ديال البرتغال ضد دراغاو لشبونه. يسي بورتغال حتى انا نشجع معاهم، والحلم ديالي انه نعيش وسط هاد المشجعين. اي حاجه كنربطها بالرقم ديال كريستيانو، اي حاجه كنديرها فيها الرقم ديال كريستيانو. نزيد الصوت تنوصلو 17 نحبس تماك، راه 7 الكيسان. سي 5 7 سي نمبر دو كريستيانو todos سي 7 سي فوليم 7 دو كريستيانو. قصة طويلة وبريغاد ليستوار. هادي آخر شامبيونة عند كريستيانو في إسبانيا. يسي مهدي تيريرا. يسي أميغوس دو إسبانيا. أميغوس سي ماي فريند. يسي ماي فريند. اوكي ولا تقول يسي مهدي تيريرا. هذا آخر مباراة، المهم آخر لقب عند كريستيانو بالفوز بالدوري الإسباني مع زيدان هنا مدينة مالاغا. الصديق ديالي عبد الكريم شكرا ليه بزاف اللي كيتواجد بالديار الإسبانية، هو اللي دار ديديكاس. هذا تقريبا في شي 2016 هنا فين دار ديديكاس، وكنشكرو من هذا المنبر. انا كنحلم منذ نعومة الأظافر ديالي باش نتواجد في البرتغال ونشجع البرتغال، والحلم ديالي الأكبر هو رؤية كريستيانو ونشوفه نتلاقى معه. وانا من المشجعين اللي ما غاديش كتافيهم صورة دو كريستيانو، يعني دوك المشجعين اللي تتلاقاو مع كريستيانو وكيتصوروا مع غير التصويره، هادوك مشجعين يلاه باديين او ما عندهمش واحد الحب، لان القصه ديالي كبيره ما من فوق التصويره مع كريستيانو.
يعني هو واحد اللقاء اللي يكون زوين وشي حاجه كثيره. اش غنقول لكم، يعجز اللسان يعجز اللسان عن روي هذه القصه، لانه مازال الكثير والكثير. بالنسبه للبرتغال، شحال من واحد كيسولني الا تلاقات البرتغال والمغرب ماروك اي بورتوغيز اي سي ا قطر ما نعاود لها نحكي لها ايسي يا بورتوغيز مارويكوس قطر دو قطر. كنشجع البرتغال. هذا ماشي شحال من واحد تيخرج تيقول لك لا علاش ما يمكنش تبغيش بلادك انت، شاد الفعيل هادو انت بزاف هادشي. ولكن الناس اللي كيعرفوا القصه ديالي تيشكروني لانني كنحب هاد البرتغال من اعماق قلبي. والوطنيه ديالي انا بالنسبه للمغرب ما غاديش يفوتني فيها شي واحد، لان انا كنحبوا الوطن ديالنا وكنموتوا عليه. هذا ما كان، لان الوطن كيجري في الدم. انا باش يجي شي واحد يقول لي لا وبلادك وكذا، حتى واحد ما عندوش كدي انا في الحب ديالي لهذا الوطن هذا. انا كنموت على الوطن ديالي. ولكن كرة القدم كتبقى تشجيع. انا حر نشجع اللي بغيت. انا كنشجع البرتغال ضد المغرب، نشجع البرتغال ضد نفسي، نشجع البرتغال ضد اي حاجه. البرتغال هذا مكان. وبالنسبه اي حاجه كتعلق عندي على البرتغال، القمر ديال البرتغال هنا شاد البرتغال. بعدا عمر هذا قلت الكريم قد ندير فيه السكر، ندير السكر. نو بروبليم دي سيكول. لا نبقى دير ديك العشيبه، دير ديك العشيبه، دير ديك العشيبه. هي كنهز فيديو نحطيك ماشي مشكل. اي ايسي كلشي عندي. O Sporting de Braga foi precisamente o norueguês que João Mário tentou servir. ما عنديش قمر عربي ولا قمر اي بورتوغيز. ايسي تودوس ايسي اسبورت بورتو لشبونة بنفيكا تودوس اي تيامو برتغال. تيامو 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 ايسي ا تراباخو ايسي. بالنسبة عندما فاش كتكون لعبة البرتغال، فاش تكون لعبة بورتوغيز البرتغال كنتخلى على جميع اي حاجه، كنتخلى على العمل ديالي، كنتخلى لو يقول لي شي واحد نعطيك الفلوس وما تفرجش في البرتغال مستحيل. كنسد العمل، كنسد الورشه ديالي العمل، كنجي نتفرج مع راسي عاد اللي ساعات يمكن لي يرجع للعمل ديالي. ولكن وليت وصلت لواحد الدرجه انه وليت كندي معايا الريسيبتو والتلفازه ديالي تنتفرج في المحل ديالي على خاطري، او الا كان عرفت شي واحد غادي يصدعني وغادي يقول لي زيد تخدم ليا الصوت. كما قلت البرتغال شي حاجه كتجري في الدم منذ نعومه الاظافر. فاش كتكون لعبه البرتغال كنتخلى على جميع المجالات ديالي، كنتخلى على العمل، نتخلى على اي حاجه باش نشاهد البرتغال. عندي معها قصه كبيره، و كنهضر بالبرتغال، ناكل بالبرتغال، نشرب بورتوغيز، اي حاجه بورتوغيز بورتوغيز بورتوغيز. الحلم ديالي وناشد وصيفط لجميع الصحافه في المغرب، وعندي قصه وعندي كذا كيتسوق شي واحد، وعندي فيديو والناس هضروا عليا في اليوتيوب لا في البرازيل لا في البرتغال.
واحد السيد واحد الصديق حتى هو ابلا ici a vidéo l'histoire de Brasilia ici YouTube Ah. ici histoire de Ah, sim. Brasilia Sim. Your friend. my in friend Brazil. Em Brasil? do YouTube Aí tempo. ici l'histoire Sim, sim, sim. حتى هو هضر عليا وهضر على القصه ديالي وقال لك هادشي وبزاف، وانت شرفتينا بالحضور ديالك باش جيت تعرف على القصه ديالي، وكنشكروك بزاف بزاف، وباقي ان شاء الله لانه الحلم ديالي انا هو انني نتواجد وسط لشبونه وسط الملعب ديال الدراغاو مع الجماهير ديال البرتغال. الا جينا نهضروا قصه باقا طويله، لانه لمده 26 سنه ما غاديش نلخص هادشي كامل في فيديو، يعني داكشي قصه كثيره وكبيره. يسي فاش كنتفرج انا في كريستيانو باقي عنده تقريبا 20 سنه 19 سنه، يعني هذاك السبيد اللي كيعلن انه احسن مشجع هو ماشي احسن مشجع، فقط المال ديالو والمحيط ديالو هو اللي خلاه يكون تماك. انا المحيط ديالي والحياه ديالي ما كتسمحش لي انني نسافر دو بورتوغيز فواياج دو بورتوغيز نو دينيرو باش نمشي انا حتى للبرتغال ونسافر وكذا، ما عنديش باش نمشي. هاد الفيديو اللي كنقول ماشي كنلحح بانني راه بغيت الفلوس، لا الحمد لله غادي اي حاجه غنديروها بالمجهود ديالنا، وكنسعاوش شي واحد يعطينا ولا شي حاجه. الحلم ديالنا غنحققوه ان شاء الله، وهذا ما كان سي فينال. شكرا. نقول كلمه في حقي. ايسي ابلا اوكي ولا اوكي. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا نقدم لكم النفس ديالي، انا عبد الكريم الصديق ديال السي المهدي، يعني صديق ديالي من الطفوله، وهذا الشيء اللي صديق والاحرى اخ ديالي. وغادي نلخص لكم، غادي غير نلخص، ما غاديش نقول كل شيء، ولكن غادي نلخص يعني شي حوايج اللي عشتهم انا معاه هو وشفتهم فيه، غادي نقولهم. المهدي قول لي جات عنده بين جات عنده صونيه. مهدي واحد الانسان كيعيش حياه بسيطه اولا كما كتشوفوا، وبعدين نسينا ما قلناش كنشكروا بزاف على اوبريغادو. شكرا بزاف انك حضرتي معنا وقدرتي انك تحمل هذه الرساله هذه ديال هذا السيد هذا. انتم كما شفتوا يعني المهدي في كيعيش وحامل معاه واحد الحب ديال البرتغال، فريق ديال البرتغال، وعلى راس الفريق كريستيانو رونالدو. يعني الحب ديالو بدا مع كريستيانو رونالدو اللي خلاه يكون متيم بالفريق ديال البرتغال. وهو كيفاش التتمه الكلام ديالو انه قال واحد النقطه اللي بصح، ملي كتكون لاعبه البرتغال ولا كريستيانو كيضطر انه يسد العمل ديالو وكيجي الوجهه ديالته فين كيرتاح باش يشاهد المباراه ديال كريستيانو او البرتغال. المهدي عشنا معاه واحد القصه مؤخرا في كاس قطر، كانت لعبات البرتغال ضد المغرب، وكما كتعرفوا المنتخب المغربي فاز على المنتخب البرتغالي. الناس المجاوره جات كامله لهاد البلاصه هذا باش تستهزئ بالمهدي، ان الفريق ديالو انهزم امام المنتخب المغربي. امام بلادي امام المنتخب ديال بلادي يسي البرتغيز مارويكوس. المهم مؤخرا على سبيل الذكر المهدي جات تلاقى دار واحد اللقاء واحد الانسانه من البرتغال يسي اميغا دو بورتوغيز سونيا يسي تيريرا سي مراكش يسي تيريرا بورتوغيز يسي فيديو دو كافي دو مراكش. سيدة جات عندنا من البرتغال شافت القصة ديالي وكذا وقالت لي
اشنو بغيتي نصيفط لك من البرتغال. يسي اميغا يسي اونفوايي. غنكمل ليه. كمل بداك الحب اللي شاهدت فيه هاد سونيا في المهدي ديال البرتغال، خلات الاختيار. قالت له اختار اشنو حبيتي من البرتغال نجيبو لك لهنا للمغرب، من البرتغال للمغرب، البرتغال تو مارو. المهدي ابتسم وقال انا عشقت وحبيت كاشكول، كنقولوا حنا بالعربيه بالدارجه المغربيه كاشكول برتغالي، الشعار يكون فيه الشعار ديال البرتغال. حقيقه المهدي واحد الانسان اللي كان كيفاجئني بزاف الحوايج، يعني كيديرهم على قبل كريستيانو ولا البرتغال. وهو الحلم ديالو دائما كان من زمان، من باقي صغير تقريبا كان كيحلم انه يجي عنده شي يستضيف شي انسان من البرتغال، صحفي كذا، حلم بهذا الحلم. واليوم راه تحقق له الحلم ديالو. باش يعني كنقول حنا تعاينوا مع هاد القضيه هذه. والحلم ديالو انه هو يتلاقى مع كريستيانو ويشوف كريستيانو ويعيش معاه هاد الاحداث اللي لخصهم ليه. وشكرا ومرحبا بكم. Thank you very much. شكرا. Sit down. You're welcome. فيديو ده. أبلا أغابي، لشرف عظيم أن يأتي صحفي من البرتغال للتسجيل معك، لكونك أحسن مشجع للبرتغال وكريستيانو في العالم إلا البرتغاليين. لماذا؟ لأنهم يعرفون البرتغال قبل مني ويعرفون كريستيانو قبل مني. هنا القصة تبدأ وأنا في عمري 8 سنوات أتابع البرتغال. وأنا صغير، ومنذ نعومة أظافري وأنا أتابع البرتغال ليومنا هذا. هنا أرتدي قميص البرتغال وأنا صغير، وهذا القميص ما زلت أحتفظ به ليومنا هذا. في سنة 2004 في ذلك الوقت كان ذلك المشجع الذي يسمي نفسه أنه أحسن مشجع لكريستيانو لا يعرف كرة القدم ولا يعرف كريستيانو، فقط المال هو الذي وضعه في ذلك المنصب. أتكلم عن سبيد الذي أشهر نفسه فقط بالتواصل الاجتماعي، والموقع وأين يعيش هو الذي ألزم عليه أن يكون مع كريستيانو أو يلتقط صورة. كوني أحسب نفسي أحسن مشجع للبرتغال وكريستيانو في العالم إلا البرتغاليين، وفي العالم العربي رقم 1، لأنني أعرف ماذا أقول. عندما تجد طفل يتابع البرتغال منذ 8 سنوات، عنده 8 سنوات، ويحافظ على هذا القميص ليومنا هذا، وكل ملابسي برتغال، وأعمل في ميدان كهرباء السيارات ici à trabajo, ici CR كريستيانو. أي شيء، حتى عندما أوقع على ورق، على أي ورق في أي إدارة وأي، أضع توقيع على اسم سير أرسيفن، وأنا على ما أقول أنه شاهد على ما أقول. كل الأوراق الذي أوقع عليهم تحت توقيع سير أرسيفن. قصة كثيرة وقصة كبيرة. أحسن صديق عند كريستيانو هو فابيو كوينتراو، مارسيلو أسينسيو. وما يفعله كريستيانو أو ما يخطط له أن يفعل يكون الانسجام، لأنني أعرفه منذ وقت طويل، إلا رحيله من الريال مدريد هو الذي صدمنا، ولم كنا نتوقع أنه سيرحل من الريال. عندما تواجه المغرب بورتوغيزا مارويكوس في كأس العالم أشجع البرتغال بكل فخر. ولدي قصة كبيرة في كأس العالم في قطر.
كنت أشجع البرتغال ضد المغرب، وعندما انهزمت البرتغال وكنت أعرف أنها سوف تنهزم لأن سانتوس لم يشرك كريستيانو وويليام كارفايو، كنت أعرف أنها سوف تخسر. عندما انتهت المباراة y si todos los amigos y si a Marruecos a Portugal do Qatar si caro تو أو y si Portugal. عندما خسرت البرتغال كنت حزين جدا لأنه تقريبا آخر كأس عالم لكريستيانو. لو ذلك الشخص لا تعرف ماذا يفعل، سوف يلعب حتى 2030 الله أعلم. لهذا أوبريغاد كيفن، أوبريغاد باولو، لأنكم جئتم من البرتغال من أجل التصوير مع هذا المشجع، حيث يوجد صحفيون قرب مني ولكن تجد لديهم تنمر، يضحكون يستهزئون ماذا يفعل هذا الأحمق. ولكن أنا لدي حب وتشجيع لهذا المنتخب، ولهذا أشجع هذا المنتخب فقط لكرة القدم. أما وطني أنا أحب وطني والتمغربي ديالي كنموت عليها. أي واحد غادي يشوف هذا الفيديو غادي يقول لك خائن وغادي يبدا، أنا ما غاديش نديها في هذوك التعاليق وما غندير حتى حاجة. كنقول فيفا بورتوغال وتعيش المغرب. أنا ديما الوطنية ديالي كتجري في الدم وكنموت على شي حاجة سميتها البرتغال. فينال E que está a oficina do homem CR7, a oficina CR7. A oficina CR7. Aí temos uma foto depois. Oh. A oficina? سيويلكم. هذا هو المقر العمل ديالي، الورشة ديالي فين كنخدم. ونهار كتكون لعبة للبرتغال كنسد المحل ديالي أو الورشة ديالي وكنمشي نتفرج. هنا ملي كنسترزق المعيشة ديالي. والله شرف كبير أنك جيتي المحل عندي، وهذا المحل أو هذه الورشة تحت اسم كريستيان. سي كريستيان. C'est un joli friend de amigos. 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 Ah, R7. CR7. Oui. C'est final. Final, é curto a oficina CR7. Ah, é tudo. Vamos lá ver aqui a oficina do homem. Paulo. Sim. Ah, tudo. Sleep. Ici à trabajo. Ah, estava a sleep? Ici. Ah, Ici a semana. a semana. E aqui? A semana a trabajo. Sim. Esse dia o domingo a casa. Ah, domingo a casa. Oui. Ah, adoro ali. É. Ok. Esse a trabajo. Trabajo. Esse é Cristiano. Cristiano? Oui. Esse é a Juve. Juventus. Juventus. Sim. Sim. Ronaldo. Ronaldo. Esse é a trabajo Ronaldo. Ronaldo, sempre que Esse é a trabalha mãe de Ronaldo. bem. Esse é a comer Portugal. Esse te ama Portugal. É Portugal. Bien. É aqui o... Mexe nas coisas que é bem. Anda. Pois, quando deve ter compreendido. Ele trabalha aqui na oficina e só ao domingo é que vai a casa, onde nós estivemos a fazer o filme. Se não viram ainda, vejam o filme também aqui. E aqui é a oficina do CR7. A única oficina do mundo. Isto, não sei quem é que é este senhor, se é o empregado, se não é. Mas é... a oficina. CR7, tu é a oficina? Tu? Não? Não, esse é o Una. Esse é amigos. É amigos. Amigo. Olha, Oi, friend. Esse... Ah. Obrigado. Obrigado. E esse é... Sim. Obrigado. Se tiver problemas no veículo, traz aqui, tu, português, aqui. Esse é a portuguesa futebol. Portugal? Esse final. Final. Esse Ok. vai. Ok. Problema dele. Ok. CR7. CR7. Ok.
Yeah. Pronto, já sabem, se puderem depois vir cá ver, venham aqui visitar, são bem-vindos aqui à oficina dele. Deixo aqui um link aqui na descrição, link CR7. Podem vir cá à oficina e falar aqui com o nosso amigo